حلقتنا اليوم رياضية. خلوني وشوي أفرغ اللي فيني. أنا كنت لاعب والعب، وأهلنا ما شاء الله العائلة كلها رياضية، عيني عليهم باردة أول شيء. يعني نقعد في البيت بين بعضنا، بين عيالنا وأسرتنا الله يستر عليهم، ما في أحد ما يلعب قدم، ما في أحد ما يلعب سلة، ما في أحد ما يلعب اللعبة المميزة اللي هي كرة القدم. رسالة بوصلها، حد يزعل مني. أول شيء يبي قرار، نتكلم عن وزارة الشؤون، أيضا أوامر من سمو رئيس مجلس الوزراء الشيخ صباح الخالد. التفتوا للرياضة، إذا ردت على أعضائنا لا طبنا ولا غدا الشر، كل واحد يمشي مصالحه خاصة، وهذا ولد عمي وهذا قريب لي، هذا حطه في الاتحاد الفلاني، هذا حطه في هذا محسوب علي، خلوه معاكم في القائمة في النادي الفلاني. أنا أتكلم عن الأندية. ما دمرت الرياضة المستخرجات اللي تطلع من الجمعية العمومية، كلهم اللي جايين، مو أقول لكم 3/4 ما لهم شغل بالرياضة. باي باي، هذه دمار الرياضة. إذا عجبك المحتوى المنشور بهذا الفيديو وتحب تكمل معانا، لا تتردد في الاشتراك في منصة نيكست من الويب سايت، الابل ستور أو جوجل بلاي. حمل التطبيق وشارك معانا واستمتع. نيكست، عالمنا الجديد منكم ولكم.